السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفوا لو شابيتر 1 ديال دينومبرومون من البروبابيليتي اس 2. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا هي اشنو هو دينومبرومون. يعني الدينومبرومون هو التعداد، يعني كتكون عندي واحد واحد ليكسبيريونس الياتوار، يعني تكون عندي واحد التجربه عشوائيه. مثلا عندي واحد صندوق فيه 3 الكرات، وحده فيغ وحده روج وحده نوار. كنبغي نعرف انا لي ريزلطا بوسيبل، يعني مكنكونش عارف واحد الريزلطا، كنبغي انا نعرف شحال العدد ديال النتائج اللي يقدر يخرج ليا فاش غادي نهز مثلا جوج كرات من هاد ثلاثه الكرات. دونك باش كنعرف هاد لي ريزلطا كنستعمل دينومبرومون. دونك اول حاجه قبل ما ندخلوا دينومبرومون خاصنا نكونوا عارفين هي عندنا هاد ليكسبيريونس الياتوار. يعني خاصني نكون عارف واحد الحويجات، خاصني نكون عارف شنو هي ان وشنو هي بي. عندي ان هو عدد ديال العناصر كاملين، يعني المجموع ديال العناصر كاملين اللي كاينين في هذا الصندوق. يعني شحال عندي هنا من كره في هذا الصندوق؟ عندي واحد جوج ثلاثة، دونك ان هي ثلاثة. و بي هي داكشي اللي بغيت نهز انا من هذا الصندوق. انا قلنا بغينا نهزو جوج كرات من هاد ثلاثة، دونك بي هي جوج، دونك ان و بي. دونك دابا دينومبرومون يعني الطريقه باش غادي نهز هاد الكرات كاين جوج طرق. يعني فاش غتجيب ليا مثلا جوج ديال الاشخاص، تجيب ليا جوج الاشخاص مختلفين، واحد غتقول لي هز ليا جوج كرات من هاد ثلاثه، شنو غيدير؟ غيهز لك الكره الاولى ويعاود يهز الكره الثانيه. الشخص الاخر لا، ما غيهزش كره عادي يعاود يهز كره، غيهز جوج كرات في مره واحده. دونك فاش كنهضروا على الشخص الاول يعني اللي غيهز كره ويعاود يهز ثاني الكره الاخرى، هنا كنقولوا ان لو تيراج سيكسيسيفمون. يعني كنهز الكره الاولى وعاد كنعاود نهز الكره الاولى. وباش كيتميز هذا لو تيراج هذا هو ان يعني فاش غنهز الكره الاولى ونحطها ونعاود نهز الكره الثانيه ونحطها، يعني خاصني لوغد، خاصني نحترم لوغد، يعني الترتيب مهم. يعني كيكون لو تيراج اوردوني، اما الطريقه الثانيه ديال لو تيراج اللي قلنا على الشخص الثاني اللي غيهزهم في مره واحده كنسموها، يعني غيهز لو تيراج غيكون سيميلطانيمون. وهنايا باش كيتميز هذا لو تيراج هذا هو ان لوغد كاع ماشي مهم. يعني فاش غتجيب لي شخص غيهز جوج كرات، يعني مثلا هز فيغ روج، راه هي روج فيغ، يعني غيزيلطا وحده نفس الغيزيلطا، ماشي كنديروهم بجوج. هنا لا، هنا فاش كيكون اوردوني يعني اللي هز فيغ روج راه ديفيرون على روج فيغ، يعني راه هادي غيزيلطا بحدها وهادي غيزيلطا بحدها. هنا سيكسيسيفمون سيميلطانيمون قلنا الترتيب غير مهم، يعني نون اوردوني. دابا في افتراض نفرضوا ان في التمرين لقينا ان لو تيراج عندنا سيكسيسيف، يعني كنهزوا الكره الاولى ونعاود نهزوا الكره الثانيه. هنا كاين جوج ديال الحالات، سواء تكون عندي ارونجمون، سواء تكون عندي بيرميطاسيون. وقتاش كنقولوا ان عندنا ارونجمون؟ الوقت اللي كيكون عندنا هاد ان هادي كتكون كبر من بي اللي دوينا عليهم في الاول. شنو هي ان هي العدد العناصر اللي كاينين كاملين، وبي هي داكشي اللي كنهزو. يعني فاش داكشي اللي كنهزوه كيكون صغير من داكشي اللي عندنا كامل، يعني بحال مثلا هنا عندنا 3 الكرات هزينا منهم جوج، يعني بي صغير من ان، هنا كنقولوا ارونجمون. بيرميطاسيون كتكون عندك هاد ان هادي كتساوي بي، يعني عندك انت 3 الكرات غتهز 3 الكرات كاملين، يعني كتهز كلشي من كلشي. هنا كندويو على بيرميطاسيون. دابا هاد لاغونجمون نفترضوا ان عندنا لاغونجمون، هاد لاغونجمون فيها جوج ديال الحالات، سواء تكون عندك سون ريبيتيسيون، ما كاينش تكرار، او لا افيك ريبيتيسيون. نمشيو نهضروا على سون ريبيتيسيون، يعني نخدموا نفس المثال اللي كان عندنا في الاول. يعني عندنا مثلا قلنا 3 الكرات، عندنا روج فيغ نوار، وبغينا نهزو يعني سيكسيسيفمون هاد جوج من هاد 3 الكرات سون غوميس، يعني اللي هزيناها ما كنعاودوش نهزوها. شنو هما لي ريزلطا اللي نقدروا نطيحوا فيه؟ يعني غتجيب
يعني فاش غتهز الكره الاولى مثلا غنلقاوها غوج، غنهزو الكره الاولى نلقاوها غوج، حيدنا الغوج، غنعاودو نهزو الكره الاخرى سواء غنلقاوها فيغ ولا نوار. نفترضوا ان لقيناها فيغ يعني غوج فيغ، سواء غنلقاو غوج فيغ سواء غنلقاو فيغ غوج، لان قلنا هنايا ان لوغد مهم، يعني عندنا غوج فيغ ولا فيغ غوج، يعني دو ريزلطا هادو كل ريزلطا بحدها، سواء غادي نلقاو غوج نوار سواء غادي نلقاو نوار غوج، سواء غادي نلقاو يعني سواء غادي نلقاو فيغ نوار سواء غادي نلقاو نوار فيغ، يعني هادو هما لي ريزلطا كاملين اللي قادرين نلقاو. ولكن هنا خدمنا هاد التمرين خدمناه يعني غير عشوائيا، يعني خدمناه بلا فورميل، حيت عندنا هنايا غير 3 الكورات، يعني تجربه سهله. يعني مثلا هنا كان عندنا واحد 10 الكورات، يعني ماشي غتبقى انت غوج فيغ فيغ غوج غوج نوار فيغ بلو بلو غوج، يعني خاصك تخدم بواحد القاعده اللي سهله باش تلقى هاد الريزلطا ديال 6 ديريكت. هاد القاعده هي كنديرو ارونجمون، كنديرو هنا ان بي، هادي نقدروا نحسبوها في كالكيل ديريكت ولا نخدموها بلا فورميل ديالها اللي كتساوي ان فاكتوريال على ان موان بي فاكتوريال. وهنا الى حسبنا هاد ارونجمون ان بي، الى حسبنا عاودنا عندنا هي ارونجمون، يعني ان شحال عندنا ان هنا هي 3 من جوج، وهادي شحال تساوي كتساوي 6. وهاد 6 هادي هي العدد ديال الريزلطا اللي لقينا، يعني 1 2 3 4 5 6. هادي سون غوميز يعني سون ريبيتيسيون، مكاينش تكرار. دابا غنمشيو نخدمو افيك ريبيتيسيون. يعني شنو افيك ريبيتيسيون؟ يعني هنا فاش غتهز في الاول في سون ريبيتيسيون قلنا كنهزو الغوج صافي كنحطوها كنحيدوها. هنا لا، افيك ريبيتيسيون مثلا عندك هنا غوج فيغ نوار، يعني فاش غتهز هاد الغوج هادي ها هي هزيتيها مثلا حطيتيها هنا، هزيتيها وحطيتيها، غتعاود ترجعها وعاد تهز عاوتاني، يعني تقدر طيح في غوج غوج. دونك داكشي اللي كيتزاد على هاد 6 اللي ريزلطا اللي لقينا هنا في افيك روميز كتزاد لينا غوج غوج فيغ فيغ ولا نوار نوار. يعني فاش تهز واحد الكره حمراء تحطها وتعاود ترجع الغوج، يعني راه تقدر تهز الغوج يعني طيح في غوج غوج، وتقدر تعمل فاش تهز فيغ وتعاود ترجع الفيغ تقدر طيح في فيغ فيغ. دونك هنا كيكونوا عندنا 9 ديال لي ريزلطا، يعني هاد 6 زائد هاد 3 الريزلطا اللي تزادوا مع الغوميس مع الريبيتيسيون. وهذه هي عندها قاعده كيفاش كنحسبوها. يعني فاش كتكون عندنا ارونجمون افيك غوميس كنمشيو نديرو ديريكت ان اس بي، و ان شنو قلنا هي العدد الكلي ديال العناصر اللي عندنا هنا. شحال عندنا؟ 1 2 3، دونك هي 3 و بي شحال هزينا؟ دونك هزينا جوج، دونك هي 2. دونك 3 أس 2 شحال كتساوي؟ كتساوي 9، هو العدد ديال الريزلطا اللي لقينا هنايا. دونك هادي ارونجمون افيك روميز. دابا غندوزو فاش الوقيته فاش كتكون عندنا بيرميطاسيون. يعني فاش كتكون عندنا بيرميطاسيون قلنا كيكون عندنا ان كيساوي بي، نمشيو حتى هي كيكون عندنا فيها جوج ديال الحالات، سواء سون غوميز سواء افيك غوميز، يعني سواء سون ريبيتيسيون سواء افيك ريبيتيسيون، يعني سواء يكون عندنا تكرار سواء ما يكونش عندنا. غنمشيو نديرو واحد ليكزامبل. مثلا عندك عطاك مثلا عطاك هاد ا بي سي دي او، عطاك هاد 5 الحروف هادو وقال لك صايب ليا بهم كلمه من 5 الحروف، يعني شحال من كلمه تقدر تصاوب. هنا عندنا بيرميطاسيون لان خدنا هاد 5 كاملين وخدمنا بهم، يعني 5 يعني هي بان و بي حتى هي كتساوي 5، يعني 5 من 5. فاش كتكون عندنا سون غوميز يعني ما كاينش تكرار حتى حرف ما معاود، يعني كنديرو هاد القاعده هادي كنمشيو ديريكت نديرو ان فاكتوريال. قلنا بيرميطاسيون فاش تكون عندي ان كتساوي بي، يعني الا كانت عندي ان كتساوي بي يعني الا هزيت داكشي كامل اللي خدمت به هو داكشي اللي عندي كامل، يعني كنقولوا ان بيرميطاسيون. و بيرميطاسيون حتى هي فيها جوج الحالات، فيها سوا يكون سون ريبيتيسيون سوا افيك ريبيتيسيون. يعني سون ريبيتيسيون مثلا عندنا واحد ليكزامبل، مثلا عطاك هاد الالفابي هادو ب5 ا بي سي دي او وقال لك صايب ليا كلمه من 5 من هاد الخمسه الكلمات. يعني هنا خدمنا بان كتساوي بي، يعني عندنا ان هي 5 و بي هي 5، يعني وهنا عندنا ا بي سي دي او
يعني هاد الكلمات اللي قالك صايب ليا غيكونوا مختلفين، يعني سون غوميز، يعني ما كاينش لا ريبيتيسيون. هنا ملي ما كتكونش عندنا لا ريبيتيسيون كنخدموا بهاد القاعده هادي ان فاكتوريال، يعني كنشد ان داكشي كامل اللي عندي كنديرو فاكتوريال. عندي شحال عندي هنا من الحرف؟ عندي 1 2 3 4 5، دونك كنمشي ندير 5 فاكتوريال. هذا هو عدد لي ريزلطا اللي غادي نلقاو هو 5 فاكتوريال. نمشي نحسبها بالكالكيل. ثاني حاله هي ملي كيكون عندنا افيك ريبيتيسيون، يعني كاينه لا ريبيتيسيون، يعني بحال مثلا هنا عطاك هاد الالفابي هادو، عطاك ا بي بي سي سي وقال لك صايب ليا كلمه من 5 الحروف. دونك هنا عاوتاني خدمنا بان كتساوي بي، يعني عندنا 1 2 3 4 5، والكلمه اللي غادي نصايبو هي من 5 الحروف. شحال من كلمه نقدروا نصاوبو؟ دونك هنا فاش كتكون عندي افيك ريبيتيسيون كنخدم بهاد القاعده هادي. كنمشي ندير هنا ان فاكتوريال، ولتحت كندير ان 1 فاكتوريال فوا ان 2 فاكتوريال فوا حتى ل ان ان فاكتوريال. وهاد ان ان شنو كنعني ب ان ان و ان 2 حتى ل ان؟ يعني عدد لي ريبيتيسيون اللي عندي هو ان، عدد لي ريبيتيسيون. هنا بحال مثلا هاد المثال هذا اش غندير ان فاكتوريال اللي هي 5 فاكتوريال، ولتحت غنمشي ندير عدد لي ريبيتيسيون. هنا شنو هما الحوايج اللي عندي فيهم لا ريبيتيسيون؟ عندي بي، شحال فيها؟ عندي بي عندي معاوده شحال من مره؟ 1 2، دونك عندي 1 2، دونك غندير 2 فاكتوريال، 2 فاكتوريال فوا عندي سي معاوده حتى هي 2 مرات، دونك غندير فوا 2 فاكتوريال. مثلا هنا كانت عندي بي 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 يعني 3 بي، غندير 3 فاكتوريال فوا سي سي هي 2 فاكتوريال. كانت عندي بي معاوده 4 المرات، غندير 4 فاكتوريال فوا 2 فاكتوريال. دابا سالينا من بيرميطاسيون، سالينا من لارونجمون، يعني سالينا من سيكسيسيفمون، يعني سالينا فاش كيكون عندنا تيراج سيكسيسيفمون، يعني فاش كيكون عندنا الترتيب مهم، فاش كتكون عندنا اوردوني. دابا غندوزو الا كان عندنا سيميلطانيمون نون اوردوني، يعني الترتيب غير مهم. هنا فاش كتكون عندنا سيميلطانيمون يعني عندنا غير حاله وحده هي سون ريبيتيسيون، يعني ما كيكونش تكرار. هذه هي الحاله الوحيده اللي عندنا هنا هي سون ريبيتيسيون، يعني بروف ما ديرش لينا افيك ريبيتيسيون، دونك غنخدمو غير بسون ريبيتيسيون، يعني ديريكت غنعرفو انها سون ريبيتيسيون. هنا فاش كتكون عندنا سيميلطانيمون، يعني كيفاش سيميلطانيمون؟ يعني مثلا نخدمو نفس المثال اللي خدمنا به. عندنا واحد صندوق فيه 3 الكرات، قلنا روج فيغ نوار، يعني سيميلطانيمون قلنا غتهز 2 كرات من هاد 3 غتهزهم في مره واحده. يعني فاش غتجي تهز سوا غتهز روج فيغ، سوا غتهز روج نوار، سوا غتهز نوار فيغ، يعني عندك 3 ديال الحالات صافي. هنا علاش ما درناش فيغ نوار فيغ روج وروج نوار ونوار روج؟ يعني علاش ما درناش هنايا فيغ روج وهنا ثاني نقلبو نديرو نوار روج؟ علاش؟ لانه هنا الترتيب ماشي مهم، يعني لان هنا روج فيغ وفيغ روج راه غيزيلطا وحده ماشي 2 غيزيلطا بحال اللي شفنا هنا. يعني عندنا هنا 3 ديال الحالات. وهنا القاعده اللي كنخدموا بها فاش كتكون عندنا سيميلطانيمون، يعني فاش كتكون عندنا نون اوردوني، كتكون عندنا كومبينيزون، يعني كنخدموا بالكومبينيزون. كنديرو كومبينيزون ديال ان من بي شحال تساوي. عندنا القاعده ديالها هي ان فاكتوريال، هي ان فاكتوريال على ان موان بي فاكتوريال، كنزيد نضرب فوا بي فاكتوريال وغير كنعوض وكنلقى النتيجه. يعني هنا غتكون عندنا 3 فاكتوريال على ان موان بي هي 3 ناقص 2 هي 1 فاكتوريال فوا بي فاكتوريال هي 2 فاكتوريال. شحال غتعطيني هادي؟ غتعطيني 6 على 2 اللي هي 3 اللي هي اللي لقينا هنا. وهادي راه نقدروا نحسبوها بكالكيل ديريكت. غنديرو سي 3 2 من 3 وغتعطينا 3. دونك بخلاصه شنو قلنا؟ دينومبرومون عندنا 2 ديال الطرق باش كنهزو. عندنا سوا يكون سيكسيسيفمون، يعني نهزو داكشي نهزو كره ونعاودو نهزو الكره الاخرى ونعاودو نهزو الكره الاخرى، ولا سيميلطانيمون نهزوهم في مره واحده، يعني سوا يكون عندي اوردوني سوا يكون عندي نون اوردوني. دونك انا في التمرين كنخدم بهاد الخطوط هادي، يعني فاش كنعرف ان التيراج عندي سيكسيسيف ممكن نمشي ديريكت كنقول سوا غيكون عندي ارونجمون سوا بيرميطاسيون. الا لقيت مثلا عندي ارونجمون غنمشي تاني عندي 2 الاختيارات، سوا سون ريبيتيسيون سوا افيك ريبيتيسيون. لقيت سون ريبيتيسيون كنمشي نخدم بهاد العلاقه هادي، لقيت افيك ريبيتيسيون راه كنمشي نخدم بهاد العلاقه هادي. في بيرميطاسيون حتى هي لقيت سون ريبيتيسيون كنمشي نخدم بهاد العلاقه.
لقيت افيك ريبيتيسيون راه كنمشي نخدم بهاد العلاقه هادي. الا لقيت من الاول ان لو تيغاز سيميلطانيمون راه كنقول بلي عندي كومبينيزون كنمشي نخدم ديريكت بهاد العلاقه هادي.